الشك عندش طبع والغيرة حرفه، اظنها وياك ما ترسى على ضفه. وحقك انت وما تتغيرين، الميت ميت يا عم وعارفك. استجواب من الصبح لليل، والتحقيق موزون ومقفى. الو، وين انت هسه ومتجه وين؟ ها مخنوق تريد تتنفى؟ يعني وحدك؟ لو حد وياك؟ مني يقصد منو؟ لا صدفة. اي ودي لي صورة، ايش لابس اليوم؟ حلو. وش مالك عاشر؟ يا زفة. إيه. وش دعوة قميصك هيك مفتوح؟ لا تاخذ برد يا معود. ادفى. إيه. قبل شوي خطك كان مشغول. بيمن يا ترى؟ بيا مستخفة. سكت الخاطر الله لا تكملين، تجاوزت وحكيت حكاية كلفة. الحجية على الخط كانت وياي، لو رقم مهم تردين احد. وش خليني ساكت؟ ترى الوهواس دمرني ويدق براسي دفة. منو سلم عليك وانا وياك؟ شو مخبوص وباوع بلهفة. خيتي وخيتي. تشلل، شنو الموضوع؟ ادري منين اخيك عرفه؟ ولفه. يسولف بالاخوة، يشوفنا ندار بعيونه اكل ياكل الشفه. ترى النظرات تشتم، تحضن، تبوس، ما قدر يحويها شفه. سلم لي على اخوتك يا ابو الخوان، متفقد خواتك؟ من حلفه. اهم اللي ببشر، انا الشمس هاي مرات اعتقد ما عادها عرفه. من تطلع عليك تفطر الناس، هو الترف ينظر. انت ترفه. انت ترفه. وهم زين الشعر ملفوف بالشال قبل لف الغشيم الما يلفه. انتبهوا دير بالك وانت بالبيت، بعد ممنوع رجليك التحرك. ليش؟ وصلت المرحلة ما اثق بالقاع، احس حتى التراب عيونه صلت. حقك ما الومك من تغارين، وحق مناخذك واسكن بمنفذ. ثاري ما يحاسب والفوي غار. كذب ربي كذب. ما يحب الفوي. الله عليك. الله يسلمك.